السلام عليكم أخوتي الجزائريين. والله اليوم حبيت ندير فيديو على واحد البرمائي هو le président تاع البرلمان العربي ولد الخليفة، المسيو العربي ولد الخليفة، معليش نقولوها لك بكل احترام، خدش على قبض منصب حساس في البرلمان. نقول لك يا شيخ، والله t'es loin d'être un 100% algérien. T'es loin، والله t'es loin loin. العربي بن مهيدي الله يرحمه ويرحم الشهداء، و loin de علي لابوانت، loin de الناس اللي جابت البلاد صح، loin عليهم تابل بزاف. انت واقيلا حسب لك حب الوطنية هي كي تولي تدافع على ال président، تدافع على الحكومة، هذه هي حب الوطنية يا جايحين. ياك حب الوطن هي كي تولي تدافع على مصالح الوطن، ومصالح الوطن هي فوق الجميع. بصح راني نشوف انايا بلي تا ماشي تحبك للوطن، حب المناصب اللي خلاك دافع بلا aveuglement كيما نقولوا، عينيك مغمضين، وليت بكل شراسة ماذا بيك تقعد كيما بن صالح قعدوا، كيما واحد اخرين قعدوا لهناك في ال gouvernement. هي الشيطة، عيب عليكم ولا غير عيب عليكم. وماذا بيا المواطنين تاع المنطقة تاعو ما كاش اللي يزيد يفوتي عليه، ولا جيتو رجال يا ولاد الجزائر ما تفوتيوش عليه، خاطش هذاك ماشي يحب صوالحكم نتوما وماهوش يخدم في الجزائريين. صرات بزاف صوالح، même pas ما عندوش ال courage، ما عندوش القوة باش يقول لهم يا ودي روحوا لهنا شوفوا ال ministre واش داروها واش داروها واش داروا، حاسبوا واش كاين. الناس الكور داروا عليهم كتابات، داروا على كتابات على les ministres تاعنا بالادله، مدوا الادله ببناتهم والاسماء تاع بناتهم. ما كاش normalement النواب يهضروا، ما كاش اللي يهضر فيهم، وهو كاين واحد الزوج هضروا وهو يسكت فيهم، ما يحبهمش كاع يقولوا الحقيقه، خدش علاه ما يسواش. وكان ماذا بيا ما نديرش فيديو على بالك، ما نهضرش عليك والله، كان ماذا بيا ما نهضرش عليك، بصح الحقيقه تقال الله غالب. ما على باليش واش من الفئه تنتمي ليها واش من la race تنتمي ليها، خاطش انا حوست في القاموس الجزائريين، في عبر التاريخ من الامير عبد القادر وبوعمامه والدنيا وكاع، ما لقيتش اسم الفئه تاعك وتاع الجماعه اللي هناك، تاع الجماعه اللي هناك، خاطش ماشي وحدك، ماكش وحدك، ماشاك وحدك اللي ما عندكمش فئه تنتميو ليها. حوس على الفئه تاع الجزائريين، لقيت يا ودي la race تاعنا شغل كي تكوبلي berger allemand مع berger allemand تخرج des vrais pour cent berger allemand، بصح la race تاعكم مازال ما لقيناش. حوسنا على la race algérienne ما لقيناش، لقينا بلي les Algériens يدافعوا و les Algériens رجال و les Algériens عندهم النيف في الدنيا وكاع، وما يحبوش على بلادهم، يموتوا على بلادهم. بصح فئتك تا جماعه ما لقينا لكمش فئه منين، واش من راسها نتوما جيتو منها؟ والله العظيم اقسم بالله بالك نتوما بالك راكم كوبلين مع les martiens je crois، mais خلوا روحوا خلاص، خلوا الناس تخدم الله يحفظكم. ومنهم بزاف مانيش حاب نذكر بالاسماوات، و puisque علاه حتى دارك الشعب من حقي نهضر عليك، خاش دارك الشعب ميني دارهم le président. Le président نعرفو باللي خلاص ما كان والو، راهي الدنيا كاع تنسرق والتدعيم تاعهم وواحد يدعم الاخر، شغل un complot de la mafia اللي ما قدرنالوش حنايا، c'est un complot de la mafia، وربي يسترها على خير. ما تزيدش تعاود تصرالنا كيما صرات les années passées، كلاو كاع دراهم في دراهم اللي تكلوا في 1000 سنة، كلاوهم في 10 سنوات، الله يحفظه ويستر. C'est une visualité algérienne، la visualité تاعهم دائما ضعيفة، تجيب ال ministre اللي تجيبو قسما بالله la visualité تاعو ضعيفة. وكيما تاع ولد خليفة la visualité تاعك ضعيفة، تخمم غير فم، تخمم على المنصب تاعك، تخمم على ال poste تاعك، ما على بالك بوالو. هذا هو ضعف الشخصية، خاطش على la visualité تاع الانسان دائما يشوف للمستقبل، وانتم ما تشوفوش للمستقبل، تشوفوا غير عند رجليكم مصالح تاعكم. المهم يا ولد خليفة ما بقاش، رانا في la fin. ونقولها لك، راكم قريب بالك le 31 décembre je crois la fin de l'année، خلاص ال mandat تاعكم والشيتة تاعكم خلاص ترفدوها، ماذا بكم قطعوها قيسوها، خاطش علاه ما كاش اللي يزيد يفوت عليك، والشعب الجزائري فاق لكم كاع كيما راكم، وربي يسهل عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.